أنا فشلت، أعترف فشلت إني أجيب تصاريح السفر، فشلت أغير وجهة نظرك في البنت القوية اللي ما تخاف من شيء دامها ما تغلط، فشلت أشيل من راسك إن أي بنت تقعد مع رجال في كافي أو مكان عام مو بمعناها إنها بنت سيئة أو مبزينة. حاولت أطفي النار اللي بين أهلنا عشان أكسب ثقتك بس ما قدرت، حاربت عشان هذا الحب يعيش وصدقته بس بعد فشلت. أرجوك قول لهبة تسامحني، أنا حاولت قد ما أقدر وسويت اللي علي، كان لازم أرجع عشان أعطيك الجوازات. كان لازم ترجعين لأن المكان هذا مكانك وما يعنيني من دونك. بس قعدتي فيه اعتبرتها ذنب. هذا طبعك، ما تغيرينه، دائم تفسرين الكلام على مقاس خوفك. كلامك كان واضح. أنا ما قصدتك أنت، يمكن ما عندي ثقة بالنفس بس معك عندي ثقة واروح للموت برجولي ولا اسأل. هذا كلامك الحين، بس عند اول مشكلة تطلع الكلام المدفون في قلبك. اللي دافنه في قلبي شيء واحد بس، شيء مجنون غير لي حياتي وخلاني اتعلق فيه، خلاني اخاف من غيابه. انا للحين ما شربت قهوتي، شربها سوا. بس لو قعدت هنا بكون واحدة سمعتها مو بزينة بالنسبة لك. إذا فيك شيء سيء فهو عنادك. يلا عاد اقعدي، كافي دراما.